السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني كتير. تعالوا النهاردة نقدم مع بعض طبق فكرته سهلة وبسيطة ومكوناته سهلة وبسيطة وشكله تحفة زي ما انتوا شايفين كده. شايفين شكله حلو ازاي؟ وكل المكونات اللي موجودة فيه هتلاقيها موجودة عندك في التلاجة، وهتلاقي اولادك بيحبوها وانت كمان بتحبيها، ولو جالك ضيوف هينبهروا بالشكل الجميل ده وكمان بالطعم الجميل ده. تعالوا نبدأ ونسمي الله ونشوف هنعملها مع بعض ازاي، ونقدر نقدمها في فطار او في غدا او في عشاء. يرجعوا اولادك من المدرسة يلاقوكي عاملة لهم طبق زي ده، حاجة كده تحفة تفتح النفس على الاكل وكمان تفتح النفس على المذاكرة. تعالوا نبدأ ونسمي الله ونشوف مكوناتنا عبارة عن ايه وهنوظفها ازاي في الطبق التحفة اللي انتوا شايفينه ده. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أنا عندي هنا مكوناتي، عندي بطاطس وفلفل وطماطم، وهقطع البطاطس بتاعتي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. طبعا قشرتها وقطعتها شرايح كده، وهقطعها بالقطاع علشان انا عايزة الشكل ده. قطعيها بالسمك اللي انت عايزاه، ولكن هي مش من المستحب ان هي تكون رفيعة قوي، ولكن برضو دي حاجة ترجعلك. خلاص. هنا بقى هعمل كمان شكل النجمة زي ما انتوا شايفين كده. بعد ما قطعت البطاطس هعملها بالنجمة دي. القالب ده هتلاقيه موجود ومتوفر في كل مكان يعني. هنزل بقى بالقالب ده على شريحة البطاطس كده، وهضغط ضغطة جامدة علشان اخد الشكل اللي انتوا شايفينه ده. انا مش هعمل منها كمية كبيرة، انا عايزة كام واحدة كده بس للتزيين. هوريكم هنعمل بيها ايه. وخلاص هنا خلصت النجوم بتاعتي، شكلها زي ما انتوا شايفين كده، شكلها حلو جدا. وفي طاسة بقى على النار هكون حاطة الزيت بتاعي يسخن. سخن الزيت وهنزل بقى بالنجوم زي ما انتوا شايفين كده. شايفين؟ هحطهم كده في الطاسة واستنى عليهم لما يستووا وياخدوا لون فاتح، مش هغمقهم، يعني لون حلو كده للبطاطس زي وبرضو زي ما انت تحبي. هستنى عليهم لما ياخدوا لون، وبعدين هخرجهم على مناديل مطبخ. لما تخرجي البطاطس على مناديل مطبخ ما تسيبهاش فترة كبيرة على المناديل علشان ما تطراش معاكي. يا دوبك بس الزيت اللي فيها يتشال كده او ينزل على المناديل وخلاص. شيليها من على المناديل علشان ما تطراش معاكي. تعالوا بقى نحط البطاطس. بدل ما تحطي البطاطس وتطلعي تجري، ما تجريش، حطي البطاطس بتاعتك في الصفاية زي ما انا حطيت كده وانزلي بيها. وبعد كده حطي بقى البطاطس بايدك زي ما انت عايزة، حطي الكمية اللي انت عايزاها وحمري البطاطس بطريقتك وطلعيها لونها فاتح، وما تكونش تخينة قوي علشان تبقى يعني طعمها حلو في الطبق بتاعك. حطيت بقى البطاطس بتاعتي كده، هطلعهم على المناديل واسيبهم لما يصفوا الزيت بتاعهم، وهنشوف هنكمل وصفتنا ازاي. هاتي بقى البطاطس زي ما انتوا شايفين كده، ومش شاربة زيت ولا حاجة، وواخدة لون حلو وشكلها حلو جدا. واللي انا قطعتهم بالقطاعة، البواقي بتاعتهم انا ما رميتهاش، قطعتها كده بشكل كويس وبرضو حطيتها. هرصها بقى في الطبق بتاعي او في صينيه. لو هتدخليها، انا هدخلها الفرن في الطبق ده، فانتي شوفي هتحطيها في صينيه او تحطيها في طبق زي ده وتحطيها في الفرن. رشيت عليها رشه من الكمون ورشه من الكزبره ورشه ملح. طبعا احنا متكلمين قبل كده عن الثلاث رشات دول، وقلنا ان هما بيفرقوا جدا في البطاطس وبيخلوا طعمها حلو. عندي بقى هنا جبنه سايحه، دي جبنه شيدر. وعندي كمان لانشون بالبسطرمة، وعندي فلفل وطماطم وزيتون. بالنسبة للجبنة الشيدر انا حطيتها في الميكروويف مع معلقتين 3 كده من اللبن علشان تبقى سايلة خالص زي ما انتوا شايفين كده. وهنزل بقى بيها على البطاطس. حاجة كده وهم. الناس اللي بيحبوا الجبنة وبيحبوا البطاطس هيستمتعوا جدا بالطبق ده. شايفين؟ نزلت كده. انزلي بقى بالكمية اللي انت عايزاها، عايزة تكتري عن كده او تقللي. وبعدين هنزل
باللانشون بتاعي زي ما انتوا شايفين كده. ممكن ان انت تستغني عن اللانشون تحطي بسطرمة بس، ممكن تحطي حاجات تانية هنبقى نعملها مع بعض كتير. وممكن بقى تحطي لحمة مفرومة، تحطي شرايح الفراخ المشوية مثلا، او المتشوحة كده على النار. افكار كتير هنعملها ان شاء الله باذن الله مع بعض. هنا بقى عندي الفلفل الاخضر، رشيت رشة كده بسيطة، وعندي كمان طماطم، والطماطم يا ريت تكون ناشفة شوية علشان ما تنزلش اي سوائل على البطاطس. وهنزل بقى بالجبنة الموتزاريلا. الجبنة الموتزاريلا كتري فيها على قد ما تقدري، ووزعيها على كل الطبق بتاعك بحيث ان كل البطاطس تبقى متغطية بالجبنة الموتزاريلا. شايفين انا بوزع على كل مكان وكل البطاطس علشان لما الجبنة تسيح تغطي كل البطاطس وتبقى حاجة كده خيال يعني. رشة بقى كمان من الزيتون، انا مقطعة الزيتون صغير خالص، رشة بسيطة كده من الزيتون. وكمان ممكن ان انتي ترشي عليها رشة زعتر، بتخلي ريحتها حلوة قوي وكمان بتديها طعم كويس. رشة زيتون كده، وما تكتريش زيتون لان احنا عندنا بسطرمة وعندنا يعني الجبنة فيها ملح برضو، واحنا رشين على البطاطس ملح، فظبطي الامور دي علشان ما تبقاش حادقة. وخلاص هنا خلصتها، هحطها بقى في الفرن يا دوبك تاخد وش كده وتطلع معاكي بالشكل التحفة ده. شايفين؟ تحفة بجد، تحفة. تخيلي كده، شايفين تخيلي كده صباع البطاطس، وانتي بتاخدي صباع البطاطس كده وعليه بقى الجبنة الموتزاريلا والجبنة الشيدر وعليه البسطرمة، وتحطي بقى، شايفة الصباع البطاطس ده حاجة قاتلة يعني. هيعجبكم جدا ان شاء الله. شايفين شكلها حلو ازاي، والجبنة مغطية كل البطاطس وواخدة لون حلو. هي مش محتاجة انها تتحط في الفرن، لا انت تشغلي الشواية على طول، الشواية تقدر تديكي يعني الوش ده، وكمان الجبنة تسيح خالص معاكي، وانا مش محتاجة ان الجبنة تقعد فترة كبيرة في الفرن علشان تديكي مطة كويسة. شايفين الطبق ده تقدميه بقى مع عيش، تقدميه مع توست، تقدميه مع مكرونة، هيبقى تحفة في كل الحالات. الناس بقى اللي بتحب الجبنة وبتحب البطاطس ممكن ان هم يستغنوا عن العيش. شايفين النجوم كمان شكلها حلو ازاي. هيستغنوا عن العيش وممكن يجيبوا شوكة وينزلوا على الطبق ده بالشوكة، هياكلوه وهيستمتعوا جدا وهيبقوا مبسوطين جدا بيه. تخيلوا بقى الشوكة دي كده، وكمان ننزل بقى بيها في صوص الجبنة، حاجة كده رائعة يعني، هتعجبكم جدا. جربوه وقولوا لي رأيكم في الكومنتات. هنقدمه ازاي النهاردة او هناكله ازاي؟ انا بصراحة يعني لولا قدام التصوير انا كنت نزلت على الطبق خلصت كله لوحدي. الكمية كبيرة على فكرة، مش صغيرة، والطبق كبير. هنقدمه بقى ازاي وهتقدميه، هتحطي جنبه ايه او هيتاكل ازاي؟ ده حسب بقى اختيارك. تقدري تقدميه زي ما انا قدمته كده في العيش، جبت العيش وحطيت فيه البطاطس ونزلت على الجبنة بالجبنة زي ما انتوا شايفين كده، وقدمت جنبه شرايح البطاطس النجوم وكمان جبنة. وحطي بقى جنبه لو انتي حابة مثلا تحطي مايونيز، كاتشب، خيار مخلل، هيبقى حلو جدا برضو. وممكن نقدمه كده لوحده ونحط جنبه شوكة، وما تقوليش لي اللي هياكله هيعمل ايه. اشتركي في القناة لو اول مرة تشرفيني، وكمان اعملي فعلي الجرس واعملي لايك للفيديو علشان يوصل لاكبر عدد ممكن. واستمتعوا بشكل الطبق معايا. كنت معاكم من قناتي ومطبخي منى الشاذلي، اشوف وشكم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.